السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي العزاز، كي دايرين؟ بخيرين؟ كنتمنى تكونوا بخيرين وعلى خير، وحياكم الله. ودائما الجديد مع أخبار عاجلة، وهاد المرة البطل ديال هاد الحلقة أو البطل ديال هاد الفيديو هو نوفل أو لا صوفيا طالوني، اللي قدر يكذب على الناس ويتيقوه بأنه تاب ورجع نوفل. وسبق لي قلتها في واحد الفيديو، وبزاف ديال التعاليق اللي جاوني خايبين بانك سير، كاين اللي كيقول لي سير تكمش، هذا راه صافي راه تاب الله، وانتم كتبغيو ديروا ال buzz، كتبغيو تطلعوا المشاهده. انا تنقول داكشي اللي كاين، اللي كنشوف قدام عيني. اول حاجة، الواحد اللي كيبغي يتوب بينه وبين اللي خلقو كيتوب بلا كاميرا، بلا طباله، بلا غياطه، بلا كاميرا، بلا والو، كيتوب بينه وبين الله سبحانه وتعالى. كما دار الدومه، لا تعقلوا عليه، هذاك كان مشوه اكثر منه، ولكن النهار اللي اعلن على التوبة ديالو بصح تاب، ما بقيناش كنشوفوه في مواقع التواصل الاجتماعي. هذه هي التوبة اللي كنعرف انا، ماشي التوبة كتخرج بالطباله والغياطه والكاميرا قدام الناس، زعما راني تبت وانت راك ما تايب ما والو. وصرحتي بها في واحد الفيديو، قلتي بغيت نكون اكبر مؤثر في المغرب ولا في العالم، ما كيفاش قلتي لا، وهذا هو الهدف ديالك اللي باغي توصل له. ضحكتي على الناس، حيدتي الشعر وحيدتي هنا وقلتي له انا تبت. مازال كنشوفوك، مازال كنشوفو فيك صوفيا الطالوني، انت عاد زدتي تبنتي، عاد كنشوفوك زدتي تبنتي ماشي ترجلتي. الرجولة هي اول حاجة، الحركات كيتبدلوا، كترجع كتهضر كالرجال، بحال الرجال، كتهضر حرش. انت كتخدم الخدمة ديالك في العيادة، كدير زراعة الاسنان والشعر. اول حاجة بعدا غتفكر، فاش فكرتي في التوبة غادي دير زراعة اللحية، غتبدل الحركات ديالك، ترجل شي شوية. ماشي انت حيدتي غير الشعر وحيدتي هنا قلتي لهم انا تبت، بحال استكيتي على الحالة ديالك وصافي، بحال استكيتي على الحالة، راه باقي انت هو صوفيا طاولي كما كنعرفوك، باقي انت هو انت هو انت، نفس الحركات، نفس المشية، نفس هو، ما تبدل فيك حتى شي حاجة، ما تبدلات فيك. وقدرتي تكذب على الناس وخليتيهم يتيقوك بانك تبتي، ولكن الناس دابا راه عاقوا بك فاش خرجتي في هذا الفيديو. مع شكون هي هاد القناة هذه اللي كانت دايرة مع هذا اللقاء، وصرح بها راسو وقال له داك الصحفي لو كان تعرض عليك ترجع صوفيا واش تقدر ترجع صوفيا؟ قال له الا كنت غادي نوصل لهذا الشيء اللي وصلت له دابا انا اللي انا فيه، وتعرضات عليا باش نولي صوفيا، نولي صوفيا. تيقولها بهاد الجرأة وبهاد الطريقة هذه كيزيد يشجع المثلية. كنت كنتسنى منه واحد الرد يكون مقنع اللي يخلي الناس اللي كيتفرجوا فيه يتيقوه بلنا بصح بانه تاب، ولكن هو فرقع الرمانه وقال لكم بانني راني ما تبتش. في هذا الفيديو راه كيبين لكم الحقيقة بانني راني مازال صوفيا طالوني. كون كان باغي يتوب بصح غادي يبدل داك العيادة ديالو، غادي يحيد ديك صوفيا طالوني وغيدير نوفل. شنو الفرق ما بين نوفل وصوفيا طالوني؟ كاين شي فرق في السميات؟ غتبقى العيادة كما هي وغادي يبقاو ال clients كما هما. هو بغى يبقى في صوفيا طالوني من الاخر. انا نسمعكم شنو قال في هذا الفيديو ونرجعوا للحديث ديالنا. شحال من واحد يقدر يدفع الشرف ديالو باش يوصل للاهداف ديالو، فكما كانت البنت كتدفع الشرف ديالها، وانتم عارفين على الشرف لما كنهضر، راه حتى الدري يقدر يدفع الشرف ديالو باش يوصل للمبتغى ديالو. بحال بحال اي واحد كيوصل، الا ما وصلش بالخدمة ديالو من الاول يقدر يوصل بطريقة الشرف. هو يا يبيع شرفه، يا يعطي شرفه، يا يحول شرفه، لا بنت لا دري. الا كنتي انت كتبيع شرفك، الناس ماشي كلهم بحالك كيبيعوا شرفهم. الا كنتي باغي توصل لواحد الهدف غتوصل له عن جداره واستحقاق، بكتافك بدراعك، ماشي تولي متحول باش توصل للهدف ديالك اولا تبيع شرف كما كتقول انت. دابا انت بهاد الهضرة ديالك كتزيد تشجع المثلية، كتزيد تفيقوا من الناس. نكملوا شنو قالوا ونرجعوا. تحولوا، تخلوا على الشرف والمبادئ والكرامة، سواء بنت او دري. ما عرفتش اغلبية وصلوا، وهذا هو اللي كيشجع المجتمع انهم يتخلوا على المبادئ والشرف ديالهم حتى هما على ود الفلوس. فانا درت وصلت، فاكيد موراي كاين بزاف الناس اللي غيبيعوا شرفهم. لكن بصراحة يعني كتهضر انه دابا انا ما عنديش الامكانيات الماديه، واش غادي نقدر نرجع ندير تجربه صوفيا باش نوصل لهاد المرتبة اللي انا فيه؟ اكيد غنرجع صوفيا طالون، غنرجع صوفيا طالون، ما نكذبش عليك، ماشي نكذب عليك. انا كنفضل، انا كنهضر على راسي، نفضل نرجع صوفيا طالوني ونتشوه ونوصل لهاد المكانة اللي فيه انا، ولكن انا كيهمني شكون انا دابا. انا نوفل موسى تبنات على صوفيا طالوني، ولكن هذه هي الصراحه. الناس غيقول لك لا، لو رجع بيا الزمان ما غنرجعش صوفيا طالوني. كذابين، كذابين هادوك، والله كذابين. وبالتجربه انا ما غنكونش بحالهم. لو يرجع بيا الزمان اللور، ولو تخسر عائلتك، تخسر ولو نخسر عائلتي ونخسر العالم كامل، واش غنوصل لهادشي اللي انا فيه؟ غنرجع صوفيا طالوني. نعلة الله عليك. لو واخا مستعد يعني تخسر العائلة ديالك وترجع لصوفيا طالوني. قال له بهادشي اللي وصلت له دابا ليه الان، نعرف نخسر كلشي، نعرف نخسر حتى عائلتي، المهم يوصل لهادشي اللي وصل له دابا واللي هو فيه دابا. نعلة الله عليك. كملوا. 600 600 ولا 400 400، غندير 1000 1000 غير باش نوصل لهادشي اللي انا فيه. اسمح لي، انا ما عنديش ها ولا عندي ها. لو يرجع بيا الزمن غنرجع اكثر من صوفيا طالوني، صوفيا طالوني VIP باش نوصل اللي انا فيه دابا. غنرجع صوفيا طالوني، ما نكذبش عليك، ماشي نكذب عليك. صافي راه بين لكم الحقيقة باش ما تبقاوش دوك الناس اللي متيقينو مازال كيتبعوه. عرف كيفاش يضحك على عقول الضعيفة ويخليهم يتيقوا به بانه تاب، ولكن للاسف السيد راه باقي ما تابش. راه بين لكم الحقيقة وخرج لكم طاي طاي في هذا الفيديو، وما تبقاوش متيقين هاد الخرافة ديال نوفل راه رجع نوفل، راه ما رجعش نوفل، راه باقي صوفيا طالوني. راه كون كان تاب غادي يبدل السمية ديال العيادة ديالو وغادي غيكتب فيها نوفل، هو مازال مخليت صوفيا طالوني. وراه قال لكم انا ما نقدرش نحيدها، ولا رجع بيا الزمن للوراء وتعرضات عليا صوفيا طالوني نخسر عائلتي ونخسر شرفي ونخسر كل شيء. صافي راه بين لكم كل شيء في هذا الفيديو، وهذا الفيديو هذا درتو خاص على قبل هذوك اللي انتقدوني في ذاك الفيديو، بقاو عليا انت كتقلب على ال buzz، كتقلب على المشاهدة. انا ما تنقلب على مشاهده لا والو، انا اخبار عاجله دايرها تنبين لكم الحقيقة ديال اي حاجة، كنحاول نوصل لكم المعلومة صحيحه، كنحاول ما نغلطش. وسبحان الله العظيم المعلومة ملي كنجيبها لكم صحيحه كنتسمى انا ما مزيانش، كنتسمى انا باغي نشهر، باغي نجمع المشاهدة، كتبقاو كتخربقوا في les commentaires. انا كنحاول نقل لكم المعلومة صحيحه ونحطها لكم في الفيديو. هذه هي الحقيقة خوتي، السيد راه باقي ما تابش، ها هو راه خرج لكم طاي طاي في هذا الفيديو. هانتوما دابا عرفتوا الحقيقة. نتايا يا القطاطعي، يا اللي قدرتي تضحك على الناس وتخليهم يتيقوك بانك تبتي، ولكن للاسف انت باقي ما تبتيش. سير لعنة الله عليك.